السلام عليكم. اذا اليوم ان شاء الله في الفيديو غنشوفوا تمرين اخر من اللوجيك، وبالضبط ديال غادي نشوفوا الريزولمون باغ لابسورد. ديجا كنا شفنا في واحد التمرين واحد المثال على الريزولمون باغ لابسورد. دابا غنديروا مثال اخر على هذا الريزولمون باغ لابسورد. نتفكروا فقط الميثود. هذا الريزولمون باغ لابسورد كنا درنا فيه واحد يعني لي زيتاب اللي خصنا نديروهم. اول حاجه كتفترض بان ليبوتيز كيكون عندك مثلا واحد العباره بي امبليك، كيقول لك مونطري هاد العباره هذه بي امبليك. الوغ شنو كتفترض انت؟ كتفترض بان بي اي فغي. هذه كتسمى ليبوتيز وهذه لا كونكلوزيون ديالي. غادي نفترضوا بان بي اي فغي، ولكن غادي نفترضوا بان كيو كي دايره اي فوس، ومن بعد اي فوس 2 اس او اي فوس. من بعد غادي نوصلوا فينالمون غادي نوصلوا لواحد كونتراديكسيون، غادي نوصلوا لشي نتيجه اللي هي غلطه، كونتراديكسيون. الوغ هادو هما لي زيتاب. دونك غادي نفترضوا بان بي اي فغي، غادي نفترضوا بلي كيو اي فوس، وعلى فاغ سنوصلوا لواحد لا كونتراديكسيون، وهكا غادي نكونوا مونطخينا بان بي امبليك كيو. الوغ شوفوا معايا مزيان. اذا في التمرين شنو قالوا لنا؟ سوا ان بطبيعه الحال ان appartient à n, n appartient à n, tel que n supérieur strictement à 0. Démontrer que si n est le carré, si n est le carré d'un entier, est le carré d'un entier, est le carré d'un entier, alors حتى 2n n'est pas le carré d'un entier. اول حاجه قلنا في هذه العباره بحال هذه عندي بي امبليك كيو، ياك قلنا في الديبار في الريزولمون لابسورد عندي بي امبليك كيو. شكون هي بي هنايا في هذا الاخر؟ بي هي داك ليبوتيز. فين هي ليبوتيز؟ سي ان اي لو كاري دان نونتي. الوغ شكون هي بي؟ هي ان اي لو كاري دان نونتي، هذه هي بي. شكون هي كيو؟ هي 2 n ني با لو كاري دان نونتي. الوغ غادي نفترضوا بان بي اي فغي، وغادي نفترضوا بان كيو اي فوس، وخصنا على فان توصلوا لواحد لا contradiction. Donc, supposons que P est vrai. شكون هي P؟ P هي n le carré d'un entier. Supposons que n est le carré d'un entier. D'un entier. مزيان. وغادي نفترضوا باللي Q يعني لا كونكلوزيون غلطه. Et que شكون هي لا كونكلوزيون؟ هي 2n. 2n n'est pas le carré d'un entier. غنفترضوا بان غلطه، يعني غنديروا لا نيغاسيون. شنو هي لا نيغاسيون ديال 2n n'est pas le carré d'un entier؟ النيغاسيون ديالها هي ان 2n est le carré d'un entier et que 2n est le carré حتى هو le carré d'un entier. et le carré d'un entier. يلا نبداو دابا. اول حاجه حسيت شنو افترضنا بان n هو le carré d'un entier. غنعاود نسجلها. n est le carré d'un entier. شنو كنستنتج؟ est le carré d'un entier. alors شنو كيعني هذا؟ بمعنى n، شنو المعنى ديال لو كاري؟ بمعنى n هو الكاري ديال شي عدد، مثلا داك العدد نسميه بي، دونك n هو بي او كاري. بطبيعه الحال حنا عندنا n appartient à n étoile، n appartient à n étoile، بقاش قالوا لنا supérieur strictement à 0. alors حتى بي غادي يكون appartient à n étoile. alors شنو غادي ندير هنا؟ il existe، كاين واحد بي appartient à n étoile بحيث n هو لو كاري ديال بي. مزيان. نفس الشيء شنو افترضنا بان 2n هو لو كاري دان نونتي. ها هي فوالا 2n اي لو كاري دان نونتي بحالها. دونك شنو غادي نستنتج؟ il existe، هاد المره ما نسميش بي، نسميه q appartient à n étoile بحيث حتى 2n، شكون هي 2n؟ هي q او كاري. صافي اتفقنا؟ مزيان. الوغ شوفوا معايا مزيان. عندي n كتساوي بي كاري و 2n كتساوي q كاري. نبداو من هاد 2n. 2n كتساوي q كاري. دونك شحال هي n؟ n هي q كاري سور 2. q كاري سور 2. الوغ النتيجه اللي توصلت لها n كتساوي بي كاري
و n كتساوي q كاري على جوج بمعنى p كاري دونك شنو غادي نقولوا دونك p au carré égale q au carré sur 2 صافي اتفقنا مزيان دونك النتيجه دابا مزيانه دونك ولا نديرو دو يلا شنو هو الاستنتاج الاخر p au carré كتساوي q au carré alors ça veut dire q carré على p carré ياك q carré sur p carré شنو كتساوي 2 كتساوي 2 مزيان الوغ دونك ملي كنقول q carré على p carré كتساوي 2 يمكن لي نديرها هي q sur p à la puissance carré égale à 2 دونك نكملو غادي نحيدو هاد الكاري بطبيعة الحال بالراسين دونك شكون هي q sur p égale racine 2 دونك انا توصلت هاد الريزولتا مزيان انا توصلت هاد الريزولتا هادي تري بيان انا الهدف ديالي افترضت بان بي صحيحه افترضت باللي كيو فوس وعلى فا خصني نتوصل لواحد كونتراديكسيون وصلت بان غاسين دو 2 ايكال كيو سور بي الاستنتاج ديالي بانه كيو سور بي اي ان نومبر راسيونيل يعني كينتمي يعني غادي نستنتج بانه كيو سور بي ابارتيان ا كيو لانه هاد لونسومبل كيو اللي هي لونسومبل دي نومبر راسيونيل هما اللي كيتكتبوا على شكل ا سور بي اي عدد كينتمي لكيو اي اليمون كينتمي لكيو كيتكتب على شكل ا سور بي avec A et B sont des entiers relatifs tels que B راه non nul B كيخالف صفر نفس الشيء حنا Q et P sont des entiers relatifs راه مادام كينتمي لان ايطوال دونك هذا كينتمي لان ايطوال وهذا كينتمي لان ايطوال دونك بجوج بهم دي زونتي relatifs وعندنا P appartient à ايطوال يعني كيخالف الصفر alors Q sur P راه appartient à Q اذا هذا الا كان كينتمي ل Q الوغ حتى راسين دو كينتمي ل Q لانهم متساويين ولكن على شنو كنعرفوا كنعرفوا بان غاسين دو دو ايغاسيونيل ما كينتميش لكيو يعني هذه هي لا كونتراديكسيون اللي كنت كنقلب عليها صافي دونك شنو غادي نكتب هنايا دونك اون q sur p هذا appartient à q c'est un nombre rationnel alors racine de 2 حتى هو appartient à q c'est-à-dire un nombre كنقولوا عليه un nombre rationnel قلنا شنو فينالمون غادي نقولوا contradiction ما يمكنش لان racine de 2 n'appartient pas à contradiction وبالتالي فين عندنا الخطا مادام وصلنا لا contradiction كنستنتج بان هذا الافتراض انا افترضت بانه ان هو لو كاري دان اونتيي ولكن افترضت بانه دوزين ما هو لو كاري دان اونتيي بمعنى كنستنتج بانه دوزين ني با لو كاري دان اونتيي اذا بعد ما توصلت هاد لا كونتراديكسيون هكا كنكون مونطريت على يعني هاد لامبليكاسيون ديالي اللي هي كاينه في هاد ليكزيرسيس الوغ شنو فينالمون شنو غادي نقولوا يعني باغ ريزونمون دابري لو ريزونمون باغ لابسورد دونك فينالمون شنو غادي نقولوا دابري le raisonnement par l'absurde on a شنو غادي نقولوا إلا كان n le carré d'un entier n est le carré d'un entier un entier naturel ça fait implique 2n la fois n'est pas le carré d'un entier n'est pas le carré d'un entier n'est pas le carré d'un entier وهكا كنكون برهنت على هاد l'application en utilisant le raisonnement par l'absurde اذا هكا كنكون وصلنا لختام هذا التمرين ما تنساوش تخليو لي كومونتير اي تساؤل عندكم خليوه مازال ان شاء الله نشوفوا تمارين اخرى اون utilisant بطبيعه الحال دوطخ ميثود دو ريزونمون مازال غنشوفوا بعض التمارين غادي يستعملوا شفنا في واحد التمرين استعملنا ريكورونس ريزونمون با ريكورونس مازال غنشوفوا بعض التمارين كيفاش تستخدم مثلا الريكورونس اللي غادي يكون دوبل ولا فورت
صافي مازال ان شاء الله نتلاقاو في التمارين وغادي نشوفوا هاد الانواع ديال لي غيزونمون. اذا شكرا لكم على المتابعه ونتمنى يكون الجميع استفاد والى اللقاء.